ما شفتي انا عاود شي واحد قلبه صحيح بحال هذا. كنا يعني اشرفنا على الغرق في واحد الرحلة في البحر من جده للاردن، 3 ايام وحنا كنموتوا، لا ماكله لا شراب لا. واحد الباخرة دنماركيه صغيرة والموج كيدخل لا، يعني الماء كيدخل لا، وكنقوموا نصلي، وانا كنصلي جالس وهو يصلي واقف. افقي جلس، مش هي كتعمل هيدا. هذيك الناس اللي راكبين معنا كلها في العالم الاخر، ما كاين شي فيهم شي واحد، كلهم فقدوا الوعي وداك الشيء، نخافوا غير يموت شي واحد، وهما دابا القي وداك الشيء ما تسالش. والفقيه واقف يعني قلبه صحيح، ولكن انا هو تما من الاحياء. تحدي شيخنا. الفقيه وجلس جلس نصلي وهذا الشيء، يقول لي لا نمشي نوقف، وقدامه واحد الساريه، الساريه ديالهم وكيقرب لي لا، كيقرب لي لا، لان كيطيش هيدا ما كيقول الحمد لله رب العالمين. كيقول ساعة كينقص عليها وجلس، لان ماشي يطيح. ايوا هذا هو.